السلام عليكم، نهاركم مبارك سعيد ان شاء الله. اللي رانا مور الفطور، اليوم نهار الاربعاء، غدوة عندي concours تاع aide-soignante. راني ميته بالخوف حتى ما قديتش نراجع. هيا la convention de stage تاعي ما درتش كاع stage، ما j'ai pas cherché de stage ومازال ما درتش. ها هما لك le diplôme تاعي هذا اللي وريته لكم الخطرة اللي فاتت تاع assistante médicale. ها هي la moyenne تاعي. ودرك راني نحفظ، راني نراجع، ما حكمتش، ماشي ما حكمتش، راني ميته بالخوف وراني شغل غلبني le stress. ان شاء الله غير نحفظ مليح ونراجع مع هاد الصلاة تاع التراويح. يا ربي يا ربي نربح ان شاء الله، نكون مع الاوائل. غدوه ان شاء الله تبان. غدوه عندي jeudi على 9 تاع الصباح، ونقول لكم الا ان شاء الله كان فيها خير ولا ما كانش فيها خير، ربي راه كاتب لي حاجة واحدة اخرى. هذا وين كملت. Vraiment les questions étaient très très difficiles، بزاف بزاف واعرين كاع. البارح بيت نريفيزيو كاع، انا تبان لي بلي خدمت والله اعلم. ال groupe كان كبير، ربي يجعل النجاح يا ربي ان شاء الله. كنت مستريسيه بزاف بزاف، بعد قعدت نستغفر وجاوني قعدوا يجوني les réponses غير وحدهم. ما كنت شوية perturbée، هذيك الخوفه اللي خلاتني في الاولى ما نبقاش نجاوب. من بعد الحمد لله واحد 25 questions، وكل question فيها تعريف وفيها بزاف، كيما حنا les définitions تطوروا فيها. ربي يجعل التسهيل يا ربي ان شاء الله. انا نبغي بزاف هاد le métier تاع aide-soignante، يا ربي ان شاء الله ننجح فيه يا ربي ان شاء الله. جمعت انا الاولى باش ما كاش اللي يقول لي درتي ولا درتي، مازال فيا stress. الحمد لله على كل شيء. انا كاع العشية جيت مع كنت مستريسيه البارح في الليل وما رقدتش كاع، ونوضت على بكري، يعني ما رقدت واحد زوج سوايع ورحت درت ال concours، وكنت واحد stress total، ما درت والو للفطور. جيت رقدت ورقدت مع les cauchemars في النهار و les cauchemars. انا دايرة شوية تاع السلطة، خلطت شوية thon مع الفرماج وشوية معدنوس ورابيت شوية توم، درت الملح والفلفل الاسود. الملح ما كثرش parce que ال thon وال fromage مالحين. غادي نديرهم la pâte feuilletée نديكونجلي فيها، ان شاء الله غادي نديرهم في الكوشة. واش راني دايرة؟ راني دايرة البوراك والحريره، هذا ما كان، ما درتش حاجة زيادة. ان شاء الله غير وليداتي يسمحوا لي اليوم والله. ها هما les croissants تاعي ب la pâte feuilletée. البوراك درته في الكوشة مع une feuille تاع البارح تاع خبز ال durum، درتها لهم كملتها لهم، بصح اليوم درتها لهم بالكفته ولا la crème و fromage. البطاطا هذيك دائما نساها rochette، عاود حميتها شوية سلطة، الحريره، البوراك راه منهي. صحة فطوركم.